انا عندها ماني ندافع على شخص. اسمع اسمع، انا ماني ندافع على شخص. اسمع معليش، انا ماني ندافع على شخص. ما كاين والو بيناتنا، هي شغل. زاكو زاكو. قدامنا ما زاكو زاكو. ماهيش. بس بس، ترى هذه ماشي مليح بالولاد خو. اي. ترى بولادها. ماشي مليح خويا بالولاد خو، لا لا ما تهضروش عليها. ولاد بالراجل ولا بلا راجل؟ ولاد بالراجل. لا لا لا. اصبر، بالولاد بالراجل ولا بلا راجل؟ خوتنا خوتنا. احنا احتراماتنا ليها، انت لك تسيء لها. لا لا ما لا لا خو، لا لا ما تهضروش على بنات الناس، لا ماشي مليح. شيخ خمس بزاف جاك حتى الله يبارك. شوف. الله يسلمك جاسم. الله ما شاء الله ما شاء الله. انا كل ربي سال على كل واحد. انا يا عندي عقلية يا خويا، تربيت مع بابا، تربيت مع جدي. ما احنا تربينا مع جداتنا ومع امهاتنا، احنا ما تربيناش. احنا تربينا بالحجور. ما دارهاش جدي، ما دارهاش بابا، ما نديرهاش. جدك ما عندوش تليفون يا بنادم. انا شاوي على بالك كيف نعيشوا حنا. عليكم الشيخ زاكو. كوتشينو كوتشينو. مع بابا la belle vie، حياتهم كاع كوتشينو فيها انا. كوتشينو اباك كوتشينو. لو كان دخل التليفون بيناتهم بالك هم مطلقين، ما تجيش توري لي. واش اسمه بابا كوتشينيو؟ واش اسمه بابا كوتشينيو؟ بابا انايا لو كان تعرفوا يا زاكو إيه. زاكو الله يرضى عليك. اسمه علاه قلنا اسمه. عباس عباس. كوتشينو نقول لك حاجة برك، والله نقول لك حاجة. لو كان عمي عباس رقد في هذيك الليلة المباركة. لا والله تامني يا زاكو كوتشينو. والله العلي العظيم الحاجة اللي متاكد منها انه لو كانوا المواقع في وقت بابا وباباك ويما ويماك، نقدر نقول لك 80% راهم مطلقين والدينا. كوتشينو نقول لك حاجة برك، والله والله sérieux. كوتشينو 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 دقيقة برك. عبالك انا شاوي، انا عندي ما جده دركا مازال ما يخليهاش بابا تخرج وما تمشيش برا وحدها. انا تاني يما ما يخليهاش بابا تخرج. هي تسمى باش تفهم برك باللي شغل، بصح عندها تليفون، عندها تليفون ذكي. وانا سطايفي. وماما عندها تليفون ذكي وتكونيكتي. انا من عين فكرون اني شاوي، عندها تليفون ذكي وعندها الانستغرام وعندها تيك توك. سامحوني خاوتي دقيقة نسقسيه. كوتشينو انت في عمرك كوتشينو دقيقة حبيبي كوتشينو دقيقة العزيز، والله ما تروحليش الفكرة. كوتشينو انت في عمرك 40 سنة والمواقع هادو عندهم قريب 6 سنين 7 سنين ملي ولاو منتشرين، الناس كاع عندهم تليفونات. لما كي كان انت عندك 30 ولا 28 سن الزواج المناسب، على ما تزوجش؟ كي كانوا بنات هذه الحاجة احنا اللي تعرضوا ليها، احنا اللي صغار تلاقينا ببنات. صح كنت صغير، كان ذاك الوقت كان عندك 29 30، على ما ديتش بنات فاميليا؟ كانوا كاينين، ما كانش عندهم تليفون. كاين امور. على ما تزوج ذاك الوقت؟ كاين امور. كنت تفعل شي، كنت تديك تحوس على اوروبا والغربة والمسكيناسيون. لا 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 لا. كيف لا لا؟ لا لا. كيف لا لا يا اخو، ما نعرفش ما يشتغلش. سواء في البلاد ولا خارج البلاد. انا خليت روحك حتى 40 سنة تاع، لا خليت حتى ولات تزايد. مكتوب ربي ما لقيتش اللي تستاهلني. 2014 2014. نهضر غير كلمة ونهبط، نهضر غير كلمة ونهبط. ما لقيتش اللي تستاهلني، ما لقيتش. كوتشينو الصحابي. ما لقيتش المراة اللي تستاهل كوتشينو سهلة. خلاص كوتشينو، كوتشينو خلوني نهضر دقيقة برك ونهبط خاوتي الله يرضى عليكم. الصحابي الذي سأل النبي صلى الله عليه وسلم مستنكرا كيف يبحث عن نهار اللي يدخل على زوجته يلقى تزني، كيفاش يجيب 4 شهود. خرج هذاك الصحابي ورجع لداره، على بالك واش لقى؟ مرته صحابية لقاها تزني. تما أقداركم تؤخذ من أفواهكم. تما الهضرة اللي تهضر فيها قادر تدي واحدة بلا تليفون وتلقى واش فيها، راك تقول عندها تليفون تلقى الصوالح اللي هي ما عندهاش تليفون، تلقى الصوالح اللي تقول كي تكون عندها تليفون ديرهم. فهمتني؟ لا لا مش في التليفون خويا، لا لا مش في التليفون. لا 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 لا, لا حبيبي، التليفون يراقب، التليفون يراقب، التليفون يراقب، التليفون يراقب. كي تاخذ صحابية تتزوج بصحابيه التليفون يتراقب. وهذه تاع اقداركم تاخذ من افواهكم ماشي حديث وماشي نص شرعي. ماشي حديث، ماشي حديث، بصح هذه قاعدة تطبيق. سيد صحابي. ايه وهذيك القصة انا ما نعرفهاش، القصة اللي تحكي عليها وكذا. ما القصة راك مقابل ال PC وبحث عليها خويا زيكم، ماذا بيا نزيد. كوتشينو مقابل تليفون مش مقابل PC. كوتشينو واش يمنع انه غدوه من غدوه عندك PC؟ كوتشينو واش يمنع انه غدوه من غدوه الزوجة تاعك عندها تليفون وتعرف تليفونها، عندك l'accès تاعو 100%، واش يمنع؟ تليفونها دائما عندك، الكود تاعك عندك، واش يمنع اخو؟ يا مش قضية تاع عتيقه، مازال ما فهمت. الماحي وراو l'équipe. بالك عيطولو. كوتشينيو نسقسيك حاجة معليش، كيفاش تنظر المراة دير les lives؟ كيفاش تشوف ليها المراة دير les lives؟ المراة اللي دير les lives. بدون عاطفة. بدون. اصبر نخرج من القهوة باش نقول لك دقيقة، الله يحفظك. عزيز قهوة الله يحفظك. كاين كاميرا جميلة. هضره تاع قهاوي هذه. لا تصلح للزواج اللي يدير لي live. Oui. كوتشينيو، راهو نحالك ال mic parce que الحس عندك، عاود افتح ال mic. Oui زاكو. ما قلتليش. دقيقة بق ندير السبته. Oui خويا، واش قلت لي زاكو؟ المرأة اللي دير لي live كيفاش؟ شوف، المرأة اللي دير لي live، أولا ما داش قيمة الله عز وجل، ثانيا ما داش اعطينا وصف، اعطينا وصف، ما تقعدش تعطيني. انا قلت لك لا، ومن بعد نوصفها لك. اسمع لي برك، اسمع لي برك. اولا ما داش قيمة الله عز وجل اللي خلقها، ثانيا ما داش قيمة لوالديها، ثالثا ما داش هذه العبارة تاع ما دارتش قيمة لله ما تكزيستيش. خليني نكمل، لا لا، خليني نكمل يا اخو، خليني نكمل. كوتشينو بنت عائلة ماشي بنت عائلة بالمفهوم كيما قلت تاعنا. علينا احنا ماشي رجال، كيما قلت علينا احنا ماشي رجال، قول عليها هي direct عاد هكا. قلت علينا يا كلمة. بنت عائلة يا ماشي بنت عائله، وحده من زوج كوتشينو. كاين رقمين 7 و9، لازم تقولهم 7 و9. يا بيدري، عندك ما تكذبش، ما تكذبش، ما يا تكذبش. بيدري يا خويا، زعما شغل زعما قلت لنا انتوما ماشي رجال. ما تفيح شغل différente. قلت لنا انتوما ماشي رجال، هي كان لازم تقول عليها. ما تجيش توري لي واش نهضر، انا نعرف خير منك الدنيا، ما تجيش توري لي واش نهضر. تعرف. واش نهضر، انت توري لي دين ربي. تعرف بصح ما تطبقش يا اخو، لا وش انت توري لي الفايدة؟ واش نهضر، انت توري لي واش نهضر، انت توري يخطب لي. عليك بيدري ويخطب عليك حبيبي. عنده ما يخطب عليا شيخ. ما كانش اللي الحادثة. الدنيا مليحة. الحادثة تاع اسلام سقلاب مع اسلام كي كان يعرش. شوف، نهضر معاك، نهضر معاك. حماني مع قلوبه. اسمع لي. لا لا، ماشي هكذا اخوانا. دقيقة العزيز، شوف اسمعني نقول لك جوج كلمات parce que بديت نتقود، بديت نتقلق، انا كنت نتقلق. اي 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 اي. تتقلق هبط كي رد تتقلق. بالك، لا لا. عرف واش تخرج من لا فمك لا انا لا في لا وسط. حبيبي، لا لا تطيح في ال live ديالي، لا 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 لا، هذا ماشي live تاع العائلة حبيبي. مع العظيم خطب على الايام العشر خطب علينا كاع. التشريق العظيمة. لا لا اخي، اي اخي، لا لا تطيح، انا مانيش راعي مرعاين. جهتنا ما طيحش. هضره لازم تقلقوا شيخ، احنا قال علينا ماشي رجال وهي وهي تقول normal، ما تقولها في الدار، العائلة المحافظة تقولوها في الدار. والله نقولها شيخ normal، ماشي زعما. انت normal تقولوها، بصح هو راه عايش هنا في Alger في كاليتوس. ايه. والله ما voilà. normal عندنا جاسم حنا خو. normal احنا عندنا تطيح. على بالي، على بالي، عيب، على بالي. عباك زيرو بيدري، حنا قال علينا ماشي رجال، بصح كوم على بالو كاين بنات موالف يطلع معاهم في ال live، كي سقساه واحدة دير لي live بدا يدير في المقدمات اهدر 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 direct، كون راجل ولا راجل غير معانا حنا. Parce que راهي تتفرج شيخ، راهي تشوف، normalement قلت لنا راهي تشوف، هذيك ما حبش يهضر. اسامة طلع، اسامة، اسامة طلع، اسامة، اسامة اللي تكتب كوتشينيو بالالف تاع الافعال الخمسه، طلع حبيبي. كوتشينوا. لا لا، كوتشينيو شغل عملوا فعل كيما normal، يطلع مرحبا به باحترام، يقولنا وجهه نظره. انا على بالي بلي ما في ال geste ماشي يخسر، راح يقول لك بلي voilà voilà عنده الحق وراني معاه، ما normal يعبر على رايه. اطلع اسامة عادي عادي، اطلع مدنا وجهه نظرك. لا لا، كنت هناك قال ماشي رجال. اطلع اسامة عادي خويا، اطلع وش بيك. بصح اللي ينطريني هذا كل عندهم نفس الموضوع هذا، يبقاو يعاودوه، والله شغل à chaque fois نشوفهم. هذه طريقه يصطاد بها، انت ماكش فاهم، بيجوا بنات يناقشوه في ذا ال sujet في privé، وحنا ماك فاهمين والو انتوما. لا غير نطلعوا على الهضرة هذه، خليه يرخصك. Exprès exprès شيخ، والله غير exprès. زعما راه محتاج بنات هو. كبير قال لك كاين بنات يبحثوا لي يناقشوني يقولوا لي حنا كذا، تسمى exprès هذه العفسة. استدراج او يستدرج. سيد البارح بوش قالنا بلايلي خير من محرز، انت انسان ذا normal اللي يقول لك بلايلي خير من محرز؟ يا بيدري، يا بيدري. هذه طريقه بيجيب البلبلة والفوضى. يا بيدري، يا بيدري، درت لك la remarque انت بزاف يا اخو، والله à chaque fois فينا والو، نتناقشوا في sujet، انا ما سديت، ما قلت لك ماشي راجل، ما قلت لك انت كذا ما والو، راني نهضر عادي. اصبر اصبر، دقيقة دقيقه، درت لك la remarque انت يا والله العظيم راك مدوخني. تقول في la remarque مبروك. اسمح لي، اسمح لي. اسمح لي بيدري، اسمح لي. شوف بيدري، انا والله ما نعرفك ولا نحترمك وما احبك في الله، ما لا نقا ولا جمل، ما عنديش علاش نكرهك وما عنديش علاش زعما نحبك بعمق. ولكن الحاجة اللي دوختني فيك انه انت في n'importe quel live نكون طالع فيه انا تطلع انت، هذه وحده. ثانيا نطلع غير عند زاكو خو، نطلع غير عند زاكو. ثانيا دقيقه، اصبر. ولا الشيخ يونس. اصبر دقيقه. نطلعش انا عند الاخرين. ثانيا واش راك تقول باللي انت اللي على ساره؟ شوف انا اولا ساره والله ما راني نحكي معاها، اقسم بربي الكعبة ما نحكي معاها لا في الخاص، وطفله نحترمها parce que ما مهما يكونوا ليا ما نقدر نضرها، ما نقدر نهضر عليها حاجة ماشي مليحة لانه ليا وما على بنات. عيان انت انسان عندك زوج وجوه. الطريقة اللي تحكي عندك زوج وجوه كوتشينيو قولا واحدا. مداير لها abonné وبعثت لها، انت واحد مداير لها abonné وراك بعثت لها. بعثت لها jamais يا اخو، درت لها abonné بنشوفك كي تطلع معاها. انا ما فهمتش. كي تبدا تتناقض نشوفك، هذا ما كان parce que كنت داير حاجة كبيرة. انت راك داير abonné وراك بعثت لها. اسمعني كوتشينو، خليني نهضر يا اخو، عندي حق الرد ياك. انا واحد الوقت سمعت les lives، سمعتك تهضر في هاد les sujets، انا قلت هذا كوتشينو ما يحلبش البنات، مستحيل نلقى طالع مع وحده دايرة من بعد حتى خرج les lives تاعك. علاش ما نحلبش؟ واش دير؟ توري لها في تصاورك، توري لها في les captures، توري لها تصاورك في les lives، توري لها في les misques وكذا. انا خلعت خويا، كنت دايرك طحت من عيني ثم، فهمني؟ هيا بقيت داير لها abonné بنشوفك تطلع معاها، هذا ما كان. على هذيك وليت هضرتك. مالا نتايا، مالا انت من عينك يا بعثت لها في الخاص. ما العظيم ما بعثت لها. هيا انت تاني من عيني. عندها message تاعي تطلع وتقول لك بيدري بعث لي. هاي انا ما نبعثش البنات يا l'équipe هذه هضره زايدة. اسمح لي، احنا احتراماتنا للجميع، ولكن كيفاش اللي يقول لك اللي يدير مرتو smartphone ماشي راجل، ومرات دير les lives يقول لك انا نحترمها parce que وليا؟ كيفاش كاين اخوه بلا حيتو؟ لا لا، قلت لك ما نقدرش نهضر. لا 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 لا، زاكو. Non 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 حبيبي، non، انا non. نكمل الفكرة تاعي كوتينيو، نكمل الفكرة تاعي. قلت لنا الراجل اللي ديال مرتو smartphone ماشي راجل، هذه انت هدرتها، OK تقبلناها خلاص، حنا مش رجال. انا لا لا ما قلتش هكذا، لا لا ما قلتش هكذا. انا كنت معاكم، كنت عند الباسان، كنت عند الباسان. ما قلتش هكذا، لا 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 لا، ما تحشوليش، لا لا ما تحشيليش، ما قلتش هكذا، لا لا ما تحشوليش. قلت ماهيش مرأة. ماكش شافي واش تقول، قلت هكذا. لا لا قلت هكا وقلت ماهيش مرأة اللي عندها smart. خليني نقول لك واش قلت. لا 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 ما تغلبونيش. قلت ماهيش مرأة. انا نقول واش قلت. قال ماشي راجل يا خوتي، انا كنت عند الباسان نسمع واش فيكم. اسمع لي، لا لا انا روح سقسي ساره، طلعت كنت طالع معاها في live وقلت هكذا بعد بيدري سقسيها والله بيحكي معاها. لا لا اسمع لي، انا انسان راجل نهضر كلمة الحق، والله وتكون في بنتي، والله وتكون في بنتي، غير نهضر كلمة الحق. شوف تبعني، انا ما كي يكون نطلع راهم يتبعوا فينا des fois نحكوا على ال football مع احمد كورة، وانا ما انا انسان نحكي direct ما نافقش. انا des fois نكون طالع والله غير نقيس هذاك ال personne يكون معايا ويعرف عقليتي وما يزعفش مني. بصح كاينه حاجة، انا ما نحبش النفاق. شكون فينا ما يحبش النساء؟ نتحدى اي فيكم واحد هنا ماهوش باعت الطفلة وما طيحش معاها ال niveau، ما كاش منها. كوتشينو انت قلت المراة اللي عندها تليفون ماهيش مراة، قلتها ولا ما واحد ما ينافق. على الزعمه في كوتشينو بيدري واش قال لك؟ قال لك انتيا تهضر على البنات كدا وانت تطلع مع طفله. واش راك حاب؟ قلت لي حتحلب في الطفل يا خو. انا ماشي مانيش عارف شكون، انا عندي نفس، عندي ما اخطائي، انا مانيش من معصومين. كوتشينو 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 دقيقة ما تقدرش تهضر كوتشينو تبعت تطلع في live، تطلع في live توري ال biceps وكذا حاجة واحدة اخرى. دوكا انا نهضر. شوف، والذي نفسي بيده، والذي نفسي بيده، غير كنت نتمشى رايح للباسن كي كنت تهضر انت تقول لي اللي داير مرتو smartphone ماشي راجل. هذه الحاجة الاولى. هي ماهيش مراة، وقال لي عندها smartphone ماهيش OK خلاص on accepte هذه الحاجة. صح en revanche جاو سقسيناك على وحده دير les lives، بديت تتحربط ما جيش direct. قال اللي دير les lives كذا. أو وصف، ماشي لازم عيان. انا خلي دير لي live اسوء من المراة المزوجة اللي عندها تليفون. انا لو كان اسوء. خليتني نوصل لك الرسالة بلا غلطه زاكو، انت بك انتم بك كنت تغلطوا قالت في لك الراي. والله راه باعت. شوف، اصبر اصبر. شوف، اصبر. انا كلامي أصبر. واضح. قالت لك والله راه باعت لي وما جاوبتوش. كاليفورنيوم راهي تحلف، قالت لك والله راه باعت لي وما جاوبتوش. عليا انا شيخ، عليا. لا لا لا، على كوتشيني وشكيت. انا même شيخ، انا même يقولوا لك بعث لي، انا مانيش contre، انا نبغي نساء ونخرج مع عادي، هو اللي خلينا يطلع من لي الخماج live. تاعك. بيدري بيدري، واش الهضرة هذه؟ ما تقعدوش تهضروا الهضرة هذه في ال live هذه تاع normal، زعما تنورماليزيو هاد العفسة. كوتشينيو كوتشينيو كوتشينيو، وحده دير لي live. يا اخويا. وحده دير لي live كوتشينيو. ايه، راني نسمع. وحده دير لي live، مرات دير لي live، واش رايك فيها؟ وتطلع les gens، طلع. ماهيش مرة صالحه، باينة هذه، ماهيش مرة صالحه، باينة معروفة هذه اي واحد يقولها لك. نقول لك اعطيني مرادف تاع كلمة ماهيش يا مرة صالحه. تروح عند باباها. اسمع، اسمع لي، شوف ديها. اعطيني مرادف تاع كلمة مراة ماهيش صالحه، بدل لي كلمة ما على باليش. يا زاكو، نسقسيك انت شخصيا، تتزوج بوحده يعرفوها الناس؟ انا ما نتزوج بها، ما نطلع معاها. السلام عليكم، سلام، انا نفهم فيك. او خيا في باللي المصطلحات شيخ، او خيا في المرأة. المصطلحات شيخ. بصح اعطيني كاينة حاجة. صح. اعطيني كاين اعطيني اخرى ماهيش الوصف. مرة carrément. دقيقة. أنا نحكي على المرأة اللي ماشي متزوجة، المرأة اللي ماشي متزوجة، وحدة اللي متزوجة encore pire، متزوجة وتطلع، هذه كارثة. وحده أنا نحكي لك على هجاله. المرأة اللي وحده ماشي هجاله. متزوجة. وهجاله. شوف، الهجالة أنا ما نقدرش ندخل في حياتها، علاه؟ ما نعرفش واش كاين، ما نعرفش واش كاين، ما نعرفش واش كاين، ما على باليش. يا كوتشينو، خلينا، قال له ما تعرفش واش كاين، النساء خاطيهم بالك الصواقر. راجل ماشي الرجال خاطيهم راجل. الصواقر. بالك نساء. لا كوتشيني، والهجاله مراة والمزوجه مراة، بالك كاع نساء خو، كاع كيف كيف، ينطبق عليهم يا حكم واحد. كاع انا كوتشينو معاك. واش راك كاع تهضر يا انا معاك كاع، ايه كاع انا معاك، بصح راني نفهم فيك باللي وحده كي تكون mariée يعني راهي في ذمه راجل، في ذمه هي راجل. ال mariée راهي محصنة، ال mariée راهي ابعد للزينه، ال mariée راهي محصنة. فهمني، بصح انا كوتشينو نفهم فيك اسمح لنا باللي- برك باش ما ديرناش فوضى. ال mariée المتزوجة راهي محصنه، تسمى ابعد عن الفتنة من وحده ماشي متزوجه، parce que ال mariée عندها وين دير هذيك الشهوه، بصح وحده ماشي mariée اقرب. C'est pour ça ال marié كي يزني ولا كي تزني الموت، parce que ما عندوش سبب للزينه. تسمى ال mariée انت عاكس l'affiche، خلطوا لك في les paramètres. وحده mariée ابعد عن الفتنه. خوتي خوتي، والله غير كاع راكم.